بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رزاق يا وهاب يا ذا القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإن الله لا يملكها إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رزاق يا وهاب. اللهم بارك لنا في رزقنا وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رزاق يا وهاب يا ذا القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإن الله لا يملكها إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رزاق يا وهاب. اللهم بارك لنا في رزقنا وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والكلة والذلة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رزاق يا وهاب يا ذا القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإن الله لا يملكها إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رزاق يا وهاب. اللهم بارك لنا في رزقنا وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رزاق يا وهاب يا ذا القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإن الله لا يملكها إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رزاق يا وهاب. اللهم بارك لنا في رزقنا وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا. اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم.